ما شاء الله. هادي وما تجربوهاش، الله يليق تسيوها، يليق دبروا يصافكم باش تذوقوا البنه اللي ذقتها انا. الحاجة الاولى درت نص حبه بصل ربيتها مع شوية تاع زيت وخليها باش تقلى لي مليح وتدبال. بعد ما يدبل لنا البصل دروك نزيدو ال champignons، نزيدو اللحم المفروم، نخلطوهم مع بعض. بالنسبة les épices نديرو شوية تاع ملح، فلفل اسود، نديرو شوية تاع زعتره، نحكوها هكا بين يدينا، نخلطو كاع هاد المقادير مع بعض حتى يطيب لنا هذاك اللحم المفروم. خلوه غير يطيب، يعني غير يتغير اللون تاعه طفوه، parce que ما تنسوش غادي ندخلوها ال four وغادي تزيد تكمل طيابها، يعني بلا ما تنشفوه. وها ولا الحشو تاعنا راه واجد، نروحو نشكلوها. باش نديرو البقلاوه المالحه غادي نحتاجو العجينة الذهبية، غادي نقسمها على زوج كما راه امامكم. ندير فرينه plutôt في ال plan de travail ونبدا نحل الجهة الاولى، نحلوها مليح، نحلوها رقيقه لانه ما تنسوش فيها خميره الخبز، صافي automatiquement غادي تنتفخ من طيب لنا. نحط الصينية تاعي اللي غادي ندير فيها البقلاوه ونكمل نحلها بيديا. شوفوا مو كثرت لي العجينة تجي طرية، شوفوا ما شاء الله وحدها تعاونكم من تكونوا تخدموا بها. الا بعد ما شكلتها كامل زدت هنا قلعت من الجوانب وزدت فوقنت. نديروا الحشو تاعنا اللي طيبناه مع بعض، نحاولوا نحلو على كامل العجين. نبدا ندير جبن مثلثات هكا في الكامل كاع. نحلو دروك الجهة الزوجة، سيو هكا شغل ندخلو واحدة في واحدة ونلصقوها مع العجينة الاولى، وتضغطوا هكا بصباعكم باش يتشكل لي كاع الحواف. هايلا بعد ما شكلتها كامل دروك نروحو نقسموها معينات كيما البقلاوه. نبداو بسم الله. ندهنوها كامل الحبات هكا، صفار بيض زدت مع غير شوية تاع سكر. بعدها نديرو حبه زيتونه في كل حبه كيما نديرو الكوكا، وندخلوها الفرن حتى طيب لنا من تحت، نزيدو نحمروها في الوجه. شوفوا الله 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 الله.